تحمل تحمل. هلا حبيبي، يلا عاد تاخرني يا ابو دويش، تاخرني يبا. اروح وياكم غصب. ليش اليوم يبا، اليوم بقت اليوم بليلات، بقت شفت قلت بقت بعد جوالي عقربك. امشي امشي امشي، ان شاء الله نلقاها، ان شاء الله نلقاها. اركب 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 اركب. عاد ما تبي، ما يبي، ما يبي يروح خلاص، ما يبي يروح خلاص. اسكت انت خلص، انت لعوزتونا وجبتوا لنا الطاقة وخليتونا زي ايش في صوته الحين يا جماعة الخير؟ صوته ابو دويش في صوته منكم، خليتوني زي اللي صار صوتي، ما صار صوتي كذي الا منكم. انا ما ادري شو اللي خلاص استدرك خلاص. النور وياك، النور. خلاص خلاص يا ابو دويش، ان شاء الله نحصلها، ان شاء الله نحصلها. خبر خبر مامي يطلع ما ينقص اغراض. انا شك في النور انه هو اللي وياه في الغرفة. وانا بعد زيك شك في النوري. انت وياه، انت اللي وياه في الغرفة. والله تبى وجهك انا. خلاص يا ابو دويش، ابو دويش لو وصلنا لا رجعنا ان شاء الله الفلة، ما لك الا نسوي تحقيق في هالموضوع ده. تحقيق احنا اختلاسات السالفة يا ابوي، السالفة انت تجننون. ما تبي بدلتك. خلاص يلا لا رجعنا، لا رجعنا ان شاء الله. حقيش مكيف. وانت شلون ما تحس كيف؟ ليش ما تهرس؟ انت اخذت تسبح، انا طلعت. ايه تطلع انت وياي. ايه شيل الجاكيت اذا ما، شيل الجاكيت اذا ما، لا لا شيل الجاكيت. لا يقولون الصديق وقت السفر. الصديق وقت السفر. كم سفرة انت رحت وياهم؟ ايش الوضع؟ زين ولا للحين محتر؟ مشلوق مشلوق.